الكلام بالعربية. أنتم كنتم مع الجماعة مع كذا، كنتم مع جمعية أهل الحديث المركزية، يعني كنتم تصلون وكنتم متفقين لهم ولا ما كنتم متفقين لهم؟ يعني عموما يا شيخ. عموما. طيب لماذا اختلفتم؟ لماذا اختلفتم؟ أنا أريد أسباب الاختلاف. لماذا اختلفتم؟ طبعا ما هي أسباب؟ أنت هو الناطق الرسمي ولا؟ أنا أريد أن يتكلم الشيخ أبو خديجة. أنا أريد أن يتكلم الشيخ أبو خديجة لأن الناس يعرفون هو ما يعرفوني ولا ما يعرفوني. خليه هو يتكلم. هو الاختلاف يا شيخ. أي. في هذه المسائل. نعم في هذه المسائل. طيب ماذا فيه؟ اقرأ لنا الله فيك. 1 2. الأول هذا الجلد. أيوة. المجلد يا شيخ الفجر هذا يعني اللي جلد في وسائل 7 من الأمور يعني مما يشهد المناقب، لكن بداية الخلافات بدأ ببيانات المشايخ. مشايخ الجمعية؟ لا مشايخ السنة، مشايخ المدينة ومشايخ يعني في المملكة. لماذا بينوا ما هي البيانات التي يدلوا بها؟ مثلا ما يتعلق بجمعية التراث وما يتعلق مثلا بكتب بيانات الشفافية وما كتب والموجود وهذه الأمور بدأ ينتشر مع يعني الشباب والرفوض المشايخ بدأ التأثير. بعدين شوف رأينا في منشوراتهم وما كتبوا ومؤلفاتهم ما رأينا المشايخ يردون عليه. نعم. فإذا مثلا يعني وجدتم من المشايخ يردون على أفكار وعلى أشخاص وجمعيات. أيوة. ففي ضوء هذه الردود وجدتم أن أسباب الرد توجد في هؤلاء فاختلفتم وخرجتم لا سبقونا شيخ خليل لما جاء بنا في 93 قد تكلم فيه وقال أنهم ليس من أهل السنة. من الذي تكلم؟ شيخ بديع شافندي. الميت تكلم؟ شيخ بديع شافندي. الميت رحمة الله عليه. كيف نتحقق منه؟ كنا موجودين يا شيخ. الشيخ بديع قال أن هؤلاء ليسوا من أهل السنة. ليس من أهل الحديث. ليس من أهل الحديث. هذا كلامه. يعني هذا الشيء أنتم تشهدون الله تعالى على هذا. غير ما الشيخ بديع تعرفونه جيدا. نعم يا شيخ. الشيخ بديع رأيتموه. لا هنا يا شيخ. أنا عارف أنه بالفعل كان الشيخ بديع وقال هذا الكلام أنه قال في من وتلك الأيام من الذي كان يرأس الجمعية؟ هؤلاء يا شيخ. عبد الهادي في ذات وقت محمود طيب حسن. طيب. وقال أن هؤلاء ليسوا من أهل الحديث. قال لو كنتم أهل السنة لا أخبرتكم. لو كنتم أهل الحديث لا أخبرتكم. وهذا قد يكون مسجل عندهم ولا ما هو مسجل؟ ولكن بعض الوثائق يا شيخ لا بس أنا الآن يعني هذه دعوة مثلا. هذه دعوة أنتم تشهدون على هذا كلكم ولا واحدك سمعت هذا الكلام؟ هذا الذي الإخوة سمعوا هذا. لا الإخوة مثلا انظر بارك الله فيك. أنت لا تقول نحن الآن نقول أنا سمعت من الشيخ والإخوة. أنت سمعت من الشيخ. اسمك الكريم الله فيك. بلال أبو بلال أبو كامران يشهد أيضا يا شيخ. الشيخ كامران أنتم سمعتم هذا الكلام؟ أيوة يا شيخ أنا هذا. ماذا قال الشيخ بديع؟ अगर आप अहल हदीस से होते तो मैं आपको अहल हदीस कहता। अगर आप अहल हदीस होते तो मैं अहल हदीस कहता। ठीक है। ما تعرفون ما هو الأسباب؟ إذا كنت من أهل الحديث لقلت لكم أنكم من أهل الحديث. पता नहीं शेख ये भाई हमें बतौर अगर तस्दीक इस्तेमाल करेंगे तो बतौर शायद इस्तेमाल करेंगे पता नहीं ये हमको सिखा जानते हैं या नहीं। लेकिन मैं हाजिर साहब की बात। ما هي الأسباب التي كانت؟ هو نفسه يقول ما أدري أنا أشهد أقول هذا الذي سمعت أقول مثل ما قال هو لكن يثقون فيه أو لا يثقون هذه مسألة أخرى. لكن الكلام الله فيكم الشيخ على أي أساس قال هذا؟ ماذا رأى فيهم أو منهم؟ تذكرون شيء؟ لا هو الشيخ ما ذكر يعني بس الظاهر مما شاهد منه جاء هذا في حلقة جاء من ذات وقت في شيخ في باكستان جاءوا هذا
رئيس المركز الثالث بروفيسور سعيد. خطيب سعيد و اي نعم. رئيس اللجنة سعيد. إيه. هذا في الشارع. سعيد حضر هذا هو ساجد مير أيضا. كلهم قالوا بالاتفاق أو كلهم يأتون الآن ويترددون. ساجد مير الآن موجود هنا وهم أيضا كانوا يأتون إليهم. هل حكموا به بما حكم الشيخ بديع؟ أنتم لا تقلدون أحد، تعرفون. الآن فرضنا أن الشيخ بديع لو قال كذا وكذا، الآن نريد أن نطبق على واقعهم بالفعل ما هي الأسباب وأنتم تعيشون، واجب علينا أن نعرف من الذين يخالطون، فأنتم تخالطونهم والمخالط أعلم بمن يخالطه. فأنتم إن شاء الله تخبروننا ما هي الأشياء التي رأى الشيخ، إن كان الشيخ بين السبب، وإلا ما هي الأسباب التي أنتم ترون أنهم ليسوا من أهل الحديث. والله شيخنا لعل أقول لعل لأن كلام الشيخ عام، قال لو كنتم أهل الحديث أخبر. طيب، لكن ما هي الأشياء التي أنتم الآن من عندكم؟ هذا ليس من كلام الشيخ أو من سبب الشيخ، لأن الشيخ ماذا بين السبب، فلذلك لعله عسى هذا لا يفيدنا. وما هي الأشياء التي ترون أنتم؟ اللي رأينا يا شيخ خلي الشيخ يتكلم، هو المعروف. لا أبو حكيم لكنه الأصوات وعنده النطق في التعبير. العربية عنده. لا ليس بدور. هو يعرف العربية لكنه لا بأس بها. خلي، لأن الناس ما يعرفون أبو حكيم كثير، يعرفون أبو حكيم مشهور هو يا شيخ. قل لي الله، خليك أنت ما هو السبب الذي أنت ترى الآن حتى نقول لهم أنتم بهذا قد تسببتم لإخراجكم من أهل الحديث، حتى نقول لهم إذا كان ما ترجون عنه. أولا يا شيخ ما أنا أقول وقلنا يا شيخ ما قلنا يا شيخ هم ليس من أهل الحديث. هذا كلام يا شيخ أولا أنت من المشايخ. هذا من المشايخ وأنتم أخذتم من المشايخ. نعم. فإذا خلفتم المشايخ، لكن المقلد أيضا يبحث عن الدليل. خليه يقول هو، خليه هو يعبر. قل لي خلفتم الشيخ. أقول الشيخ يعني ما أخذنا من المشايخ. أنا سؤالي كان ذلك قلنا إذا كان كثيرون يضيع الكلام. سؤالي كان لماذا اختلفتم؟ فقلت اختلفنا لاختلاف أو لقول المشايخ الذين حكموا فيهم بأنهم ليسوا من أهل الحديث، وأنت وهو وهؤلاء وهم وهن ونحن كلنا نريد أن نكون على الحديث. فإذا أنت إن كنت بداية خرجت على قول العلماء، فهل أنت مقلد في هذا أم أنت رأيت ما يشهد ويقوي قول العلماء؟ قل لي أنت خليك. لا هذا هو يا شيخ الذي رأينا. هل خلدتم أم رأيتم؟ لا رأينا. فإذا يعني بذلك نخرج من قيد التقليد. أيوة. يعني اللي رأينا يعني أولا خلدتم، أنا أسجل عليكم هذا، أولا خلدتم المشايخ. أنت لا بالأخذ أولا خلدتم ثم حققتم، لأن قلت السبب في هذا أننا سمعنا كلام العلماء. أنت قلت هذا الكلام. فإذا أولا خلدتم التحقيق كان سببا للتحقيق فحققت. ما حجج يا شيخ، ما أدلة. ما أدلة. هذا أنا أقول أن المشايخ أيضا قالوا يا شيخ. أولا يا شيخ نحن نخاف من التبديع والتكفير ومثال مثل هذا يا شيخ. نحن نخاف. يسجل هذا إن شاء الله ولا ما يجي الصوت؟ نريد أن يأتي الصوت. منهج التبديع أو منهج الحدادية يا شيخ ليس من منهجنا. منهج الحدادية ما أدري والله لنا ما فهمت الحدادية. يعلم الله أنا عايش هناك ما فهمت، لكن بدون مؤاخذة هذه الأشياء لا تذكر. إنما المنهج الذي هو يسببكم للخروج منهم ما هو منهجكم ومنهجهم ما هو، بس هذا الذي أنا أريد أن أقول. وأنا أعيش الحداد وأعيد الحداد، لكن والله إلى الآن ما درست منهج الحدادية إيش هو. الناس يعني يسمون بأسماء. نبين لكم يا شيخ. بالوضوء يا شيخ نحن نخاف نخاف ونحن من الأشخاص الذي يبدل عقادة تفصيل كلية. ليس منهجنا يا شيخ منهج تبديع وتفسيق وتكفير أولا.
ولكن عندنا أدلة والبراهين عليهم من قديم يا شيخ. نعم. الديمقراطية وكذا وتعاون بينهم وبين الرافضة وبريلية وصوفية وزكيهم وكذا وكذا. إنهم كل شيء. ولكن يا شيخ يعني أنا أريد سبب الخلاف، لا نطول. تقول من أسباب الخلاف أن هؤلاء يعني يتبنون الديمقراطية. أين أنت تقول هذا الكلام؟ أين وهم يتعاونون من فتاوى عبد الهادي الأمري. نعم. هو رئيسه، كان رئيس ما في الآن من جميع أهل الحديث. نعم. إن الشرعية يؤيد إشراف في الانتخابات. هذا فتوى منه يؤيد. نعم. ليس من باب المصلحة وكذا من فتاوى الكبار ابن باز رحمه الله. وهو قال هذا عبد الهادي الشرعية يؤيد الإشراف في الانتخابات. نعم. هذا واحد من الأسباب التي ترى أن هؤلاء يخرجهم، أو إذا تبنوا هذه العقيدة وهذا الرأي فهم ليسوا من أهل الحديث. هذا واحد. المشايخ يقولون هم ليسوا من أهل الحديث وهم حزبيون. المشايخ على أي أساس يقولون؟ إذا ذكرت بارك الله، أنا أريد منك بارك الله، هذا الذي ملاحظات. أنا أريد أن أقول لابد أن يكون كلامنا ملخص ومخلص طيب. فالآن أنت لا تنقل المشايخ. إن كنت تنقل كلام المشايخ فما هي الأسباب التي رأوا منهم تذكر لنا. إن كنت لا تنقل المشايخ فقل أنا قلدته ولم أعرف دليله. إن كنت عرفت دليلهم تذكر لنا، وإلا أنا أريد منك خالصا لا تشرك أحد، لا المشايخ ولا أحد. قل رأينا منه كذا وكذا. أي واحد من الإخوان يقول له، كل واحد من الإخوان له حق. إذا كان هذا وهذا له حق أن يذكر اعتراضات. الحكم التبديع وحكم الإخراج من السنة يا شيخ هذا حكم من المشايخ ليس منا. من المشايخ؟ من الذي خرجهم؟ الشيخ خالد الردادي. أيوة. وقال لا تقول هم سلفيين غير واضح. لا تقول يعني لا تقول هم سلفيين غير واضح. أيوة. بل هم حزب. هذا الشيخ خالد الردادي. طيب كان نحاسبه هو أيضا يحاسبني أنا. أنا أريد أتحقق هذه كلها. حكم يا شيخ الشاهد يا شيخ الحكم من المشايخ. لكن الدليل هم بس هذا هو الذي أنا أريد. أيوة. ولكن نحن نبين هذا. هم ما ذكروا الدليل لك. هم يعرفون. يعرفون. لكن من أين سمعت أنت؟ أنا أريد أخذك بهذا، أريد لا تنفلت. هل أنت ذكرت بأنهم يفعلون كذا وكذا فما حكمك يا شيخ خالد يا شيخ ربيع؟ لا، هو هذا الذي أنا أريد أعرف. بس إذا ما كان عندك ما كان عندك. إذا كان من أين تكلموا؟ هل هم يعرفون الإخوان؟ رأوا جاءوا هنا؟ من الذي نقل؟ والله شاهد. من الذي نقل إليهم لأجل الشيء الذي لأجله حكم الشيخ خالد على الحكم؟ من الذي نقل؟ أنتم ولا غيركم؟ والله أما الشيخ خالد ما أدري من نقل إليه. ليس مني. أنا ما أدري. طيب من أين سمعتم هذا الكلام؟ موجود. الشريط موجود شيخ خالد. نريد أن تعطونا إن شاء الله. الله يجزيك. بعدين يا شيخ المشايخ عموما تلخص الموضوع بأن المشايخ حكموا عليهم بأنهم ليسوا من أهل السنة، ليسوا من أهل الحديث. دليلهم ما عرفتم ولا عرفتم؟ عرفنا. دليلهم من عندكم ولا هم ذكروا هذا الدليل؟ هذا الذي أريد. لا، هم ذكروا مثلا الشيخ مقبل بن هذا الوادي لما تكلم في شاهد حسن وغيره، تكلم في قضية يا شيخ الجمعيات وما هم عليه من التعاون في مثل الأفراد وهذه الجمعيات الحزبية المعروفة وغير ذلك يا شيخ مما شيخنا في هذه الوثائق. طيب يعني الانتخابات المشايخ ذكروا، والشيء الذي ذكروا أنتم رأيتم منهم هذا وأنتم تخالفون. فعلى هذا الأساس موجود في هذا موجود بعضها. على هذا الأساس يا شيخ نحن رأينا أمور من زمان ونحن هنا ساكتين. نعم. كنا نصلي معهم ما كنا نبغي يعني نبدئهم. بعدين يا شيخ لما جاء المشايخ ورأوا ما رأينا وتكلموا يعني بكلام كنا نظن في أنفسنا مثل هذا الكلام من زمان. بعدين شيء ثالث لما جاء بيانات المشايخ وبدأنا نتكلم مثلا في سيد كتب وعبد الرحمن بن خالد
وننشر يعني كلام العلماء، يعني زعلوا منا. زعلوا منكم، وهذا مسجل عندهم ولا يعني زعلوا عليكم لا تتكلموا؟ هل مسجل عليهم ولا أو في جرائدهم؟ عندهم جريدة؟ لا، كل واحد هنا يعرف القضية، كل واحد يشهد على هذا. نعم. وبعدين يا شيخ منعوا الدروس كتاب التوحيد كيف يعني في المسجد. كتاب التوحيد الذي كانوا يدرسونه هم منعوا ولا أنتم تدرسون؟ لا، أحد الإخوان يعني من الشباب يعني منعوا لأجل كتاب التوحيد ولا لأجل شخص خاص؟ لا مو من الشخص، من أجل القضايا التي تعرف الآن هم مخالفين لكتاب التوحيد. ما هم مخالفين لكتاب الظاهر لأجل هذه كلها لما حصل الاعتراض وكذا والتشويش. طبعا أنا ما أقضي بينكم، لكني أرى أنه قد يرون المصلحة منع شخص خاص. أي واحد يمنع شخص لا يمنع من القيد، ربما لا يكون أهلا، ربما يكون تفسيره غير صحيح، أو يكون الشخص يريد راه. فأنا أنا أمنع مثل ما لكم حق أن تمنعوا من بيتكم أي واحد. فهذا أنا ما أعتبره يعني جرحا أنت تقول أنهم منعوا من كتاب التوحيد. لا تقول منعوا الشخص الفلاني. لا قصدي مو كتاب التوحيد، ما منع كتاب التوحيد. من الدروس اللي قامت في المسجد كتاب التوحيد، يعني دراسة كتاب التوحيد. من الذي كان يقوم بكتاب التوحيد؟ أبو طلحة. وأبو طلحة ما شاء الله طالب. أنا أبو طلحة موجود هنا، هو طالب إن شاء الله جيد. فين درس؟ معروف جامعة الإسلامية، جزاه الله خير، متخرج منها. لا درس معنا يومين. لا ما يعطى فرصة لكل واحد. يعني لماذا لم يتخرج؟ هنا الأخ أبو طلحة أنا أشوفه بدون مؤاخذة الله فيك، يعني المجالس الآن أخوية. المجالس أخوية الله يبارك. أنا أريد أخذ منه لماذا منه بس لأنه ما دام موجود جزاه الله خير. لا يحب الله الجهر بالسوء له الحق القول، لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم ومظلوم. لماذا منعوه؟ هذا بالفعل أمر واضح جدا. لا هو ما منع أبو طلحة وحده، كل الشباب. ما دام أبو طلحة موجود إن شاء الله نسأله لماذا منعوك يا أخي. ترى يا ذلك. طيب بعدين يا وإننا أرسلوا رسالة إلينا يا شيخ. مين أرسل؟ عبد الحادي. أيوه. كتبت الرسالة عبد الحادي، ونحن ماذا كتب؟ قال في مشاكل بينكم وبيننا وبينكم وبين الإخوة الآخرين، وعندكم مشاكل، والآن الدروس كله ممنوع. حتى عندهم الذي كان الدروس ماشية كلها منوعة ولا كيف؟ الدروس كله منا. ايوه منا. ايوه طيب الله يعافيك. وكما ذكر والكتاب موجود عندكم، الكتاب هذا موجود ان شاء الله نزيد الصورة منها. جزاكم الله خير. ايوه بعدين ايوه نعم. وكما قال أبو حكيم جاءوا بعد المشايخ محمد بن هادي والشيخ يحيى الهادي والشيخ محمد العنزي. جاءوا هنا؟ جاءوا وهم وكذلك شيخ عبد السلام رحمه الله تعالى. نعم. وهم كذلك يا شيخ رأوك كما رأينا، وكلهم وافقوكم على ماذا؟ أنهم عندهم ملاحظات منهج وعندهم ملاحظات، يعني هم خارجين من أهل الحديث. هم حكموا بهذا ولا يحيى حكموا بأنهم ليسوا من أهل الحديث؟ طيب هم حزبيون. ومن تقول برجس ومين؟ يحيى الحجوري. محمد بن هادي. أما برجس أعرف أنا عقليته لا يمكن أن يقول هذا الشيء. برجس ما يمكن يقول هذا الشيء. هو قال يا شيخ رحمة الله يا شيخ. شيخ محمد بن هادي كان موجود مع شيخ عبد السلام. نعم. شيخ عبد السلام قال ونحن في عادتي لا أقول في هذه المسائل، لا أقول في هذا، لا أدخل في هذا. أدخل هكذا. وقال الشيخ محمد بن هادي يكفيكم وأنا أوافق معه. يعني ما معنى خشب؟ وإذا معناه كانوا لا أدخل في هذه المسائل ماذا يقصد؟ يعني المسائل الاختلافية يعني فإذا ما حكم شيء، لا ما حكم بشيء، ولكن قال أنا أوافق مع الشيخ محمد بن هادي. الشيخ محمد بن هادي ماذا قال؟ الشيخ محمد بن هادي قال خاصة دكتور سحيب وفي إجمال المركز الجمعي الحديث وعليهم الرجوع إلى الحق.
نعم. عليهم الرجوع إلى لكن ما هي المسائل التي ذكروها أنهم التعاون بينهم وبين المبتدعة؟ نعم. الإخوان المسلمين والمركز جماعة مودود وكذا هكذا. وكذلك على هذا عليهم الرجوع، وأنا أوافق. يقول برجس يقول أنا موافق على أنهم يجب أن يراجعوا، لا يتعاونوا. هذه يكفيكم. الشيخ محمد كان موجود في غرفة، في نفس الغرفة. قال أنا أوافق مع الشيخ محمد بن هادي. الشيخ محمد بن هادي أعلم مني في هذه الأمور من كذا وكذا هكذا. لكني عارف عبد السلام برجس يموت على اسم الجميعية دائما. هذا أي واحد يكون من أهل الحديث يحاول الإصلاح وكذا. عبد السلام برجس كان يأتيني بالبيت جزاه الله خير. هذا الذي أعرفه أنا جيدا، لكنه أنتم تقولون أنه ما وافق مع محمد بن هادي، ومحمد الهادي حفظه الله قال أن هؤلاء يجب عليهم أن يرجعوا. لكن هل أخرجهم من كونهم من أهل الحديث؟ أنا أريد أعرف. إذا تريد يا شيخ صل الشيخ مباشر نسأله إن شاء الله. كما سمعنا يا شيخ محمد بن هادي يحذر منهم حتى هذه الزيادة في هذا اليوم. طيب. حتى هذا اليوم. وكذلك يا شيخ شيخ يحيى الحاجوري، شيخ مقبل بن هادي الوادي، كلام مسجل من شيخ مقبل وبعض المشايخ حتى الشيخ بين الجابري. وكما سمعنا من الإخوة الذين درسوا في الجامعة. ولكن الملاحظات يا شيخ هذا أهم شيء. هذا الذي أنا أريده. يعني هم لاحظوا أو حذروا لأجل أي شيء، أو هو نريد أن تفصلوا لنا بس لأجل الملاحظات التي علينا. الملاحظات يا شيخ من يمكن 15 سنة. الملاحظات رأينا منه هذا. لو أننا عددنا بعضها يا شيخ. الله يجزيك. وكل شيء منها يا شيخ التعاون مع أهل البدع. التعاون بأي معنى؟ هنا في داخل بريطانيا التعاون مع أهل البدع. كيف نوع التعاون؟ يعني إما يعني مؤتمرات أو محاضرات أو يعني. طيب فهمنا. إذا اشتركوا في المحاضرات أو في محاضراتهم ومجالسهم، فهل يتكلمون بكلام البدع أم يوصلون دعوتهم؟ هذا الإنصاف إن شاء الله. لا قد لا يتكلم مثلا إذا تعاون مع شيعي لا يكون. أذكر لك مثالا من ناحية التعاون. إذا كان ترون إنكار، هذه مسألة كانت جرت، وأنتم تعرفون ربما جاءت في الجرائد أن الحكومة أرادت أن تمنع الذبح المباشر. تذكرون هذا؟ وقال لابد من الصعقة الكهربائية شاك أولا شاكرا شاك. فقالوا اليهود قالوا لا يجوز لنا في ديننا. المسلمون انضموا معهم في هذه المسألة. أنا أسألك بالله الذي خلقنا وخلقكم، إذا كانت المسألة يعني أنا وحدي لو كنت رفعت المسألة بصفتي مسلما لأن هذا لا يجوز في ديننا، ويكون هذا قد يميت وقد يكون كذا وكذا ويحرم علينا، ونحن نريد أن نذبح مباشرة، لو قمنا وحدنا مسلمين لو كانوا مئات الآلاف ما كانوا يسمعون. لكن لما كان اليهود وانضموا مع المسلمين فنجحوا في إذا كان التعاون مع المبتدئة في مثل هذه الأمور من غير تنازل عن عقيدتنا وكذا، هل ترون أنتم ماذا ترون؟ بس أنا أستفيد ماذا ترون في مثل هذا؟ هل يجوز التعاون هذا ولا يجوز؟ فضلا بعيدا عن كلمة عامة التعاون، كلمة مثل هذه التعاون. أنا أريد أسألكم مثلا الآن قولوا هل هذا التعاون حرام أم جائز؟ هذا التعاون مع اليهود مو مثلا المسلمين ليسوا مفسقين، المسلمين ما هم خارجين من اللحوم يا شيخ لليهود يجوز لنا، ولكن اللحوم الرافدة يجوز لنا يا شيخ؟ لا ما يجوز. لكن اللحوم القبوريين يجوز لنا يا شيخ؟ لا مسألة اللحوم. طيب هناك مسألة أخرى التي يجوز لنا بيننا وبينه. أسمع بارك الله فيك. يعني هذا مثال اللحوم. وهناك مسألة أخرى قد نتفق، مثلا يريدون أن يزيدوا عدد المسلمين ويأخذوا من كل فئة في البرلمان، هل تجدون هذه فيها غضاضة أو تجدون حرام؟ لأنه إذا رفعت الأصوات، أنا دائما وإن كان مشايخنا يختلفون وأرجو أن ينقل كلام على أمانة إذا كان ينقل، وأنا ما أخاف إلا الله إن شاء الله في هذا الباب أو في كل باب نرجو من الله
فأقول منذ 20 سنة وأنا أحث الإخوان أن تشتركوا في الانتخابات الهندية، لأني أنا أعرف أهل البلد يعرفون لو تركوا المجال لأحد ولا واحد يصيح للمساجد وكذا في النمان زي النمان، هم يعني يكملون ما أرادوا أو ينفذون ما أرادوا. فمثل هذه الدخول في الانتخابات إذا كنا تعاوننا مع المبتدعة مع الشيعة مع أي واحد باسم الإسلام والمسلمين، ماذا ترون في هذا التعاون؟ نريد أن يكون هؤلاء المشايخ مستفتين، هل يقولون أنه حرام أو أنتم تقولون أنه حرام؟ إذا كان التعاون كلمة عامة لا نريده، نريد مثل هذا مثل ما تعاونوا مع اليهود وهم أفجر خلق الله. هل يجوز التعاون؟ أنتم قبلتم هناك، هل يجوز التعاون مع المبتدعة مع الرافضة في مثل هذا باسم الإسلام والمسلمين أو لا يجوز؟ ما يحيى التراث، أنا أقول ما يحيى التراث إذا كانوا هم موجودين مع الجماعة الإسلامية وأنا مخالف للجميع، لكن هل يعني يجوز التعاون ولا ما هو يجوز؟ بس هذا الذي يريد أنا الانتخابات. نعم في الانتخابات بنوع خاص. نعم في بلاد خارجة انتخاب نفسه ليس شرعيا، لكن إذا ابتليتم فاصبروا. إذا كانت دولة إسلامية جاء ملك وجاء أحد غلب كما قال الإمام أحمد يجب أن يطيعوه ويجب أن يؤمروه، لكن إذا ما كان الحكم في بلد ما أقلية، المسلمون إذا دخل واحد اثنين منهم لمصلحة المسلمين ما ندري ماذا تفتون. بس أنتم هل هم أفتوا بهذا أنه مطلقا لا يجوز الدخول؟ أنتم قلتوا التعاون مع تعاون، نوع التعاون ماذا كان؟ أوضح لنا. نحن نوافق يا شيخ الانتخابات في العموم والديمقراطية حرام، ولكن من باب المصلحة ما رأينا يا شيخ ولا فتوى أحد للغرب أو للديار الكفار لإجازة للدخول إلى البرلمان أو انتخابات. أنتم ما رأيتم فتوى؟ ما رأيتم، لكن رأينا يا شيخ من الفتاوى الشيخ عبد العزيز رحمه الله تعالى وبعض المشايخ للشرق الأوسط رأينا، ولكن للغرب أو للديار الكفار وديار الشرك ما رأينا يا شيخ حتى اليوم. وكذلك يا شيخ هم لا يقولون من باب المصلحة، هم يقولون إن الشرعية يؤيد الاشتراك بالانتخابات. هذا المسألة يا شيخ يعني كأنك تريد أن تستطيع وهم نريد أن نستطيع وهم يزيدوا كلمة مصلحة. طيب يعني هي هذه، أنت الآن توافق مع المصلحة، توافقهم إذا زادوا في المصلحة. نحن نرى الفتوى يا شيخ، رأينا الفتاوى من الكبار يا شيخ عبد العزيز للإجازة للدخول الانتخابات للمصلحة للشرق الأوسط للخليج، وما رأينا للخارج الخليج. ولكن لماذا أنت تفصل بين الخليج وغير الخليج؟ كلهم الآن غير حاكمين بما أراد الله تعالى، فإذا الأمر واحد سواء كان للشرق الأوسط ما دام أجازوا للشرق الأوسط فبدرجة هذا يعني دليل الأولى. لابد قبل أن نقول بشيء لابد أن هناك فتوى من المشايخ، لأن ماذا في هذا البلد يا شيخ وضع غير وضع لا، إذا كانوا أجازوا في دولة المسلمين ونحن نقول لا، الديمقراطية والانتخابات ليست شرعية في أي بلد، لكن إذا كان في بلد لا تملك أنت إلا أن تصل عن طريق بدرجة أولى، إذا أجازوا هو الأخ يقول أجازوا في الشرق الأوسط للمصلحة ولكن بدرجة أولى يجيزون في غير المسلمين ما يجيزون. الله يبارك أمور يا شيخ هذا لا، هنا حيث النظر، هنا حيث في الكلام. الله يبارك فيك، فكروا إن شاء الله بأنهم ما داموا يجيزون وهم مسلمين، والأصل في المسلمين ليست هنا ديمقراطية ولا الانتخابات، ما دام أجازوا للدخول في بلاد للمصلحة، فإذا بدرجة أولى في بلاد الكفر التي فيها المسلمون بالأقلية ولا يعرفون إلا الحكم بالانتخاب، بدرجة أولى كل واحد يقول العاقل أن هذا يجوز بل أجوز الدخول فيها. فكذا كيف تقلدون وتقولون كلمة وتقولون أجازوا في الشرق الأوسط ولم يسموا بلاد الغرب فنحن لا نقول هذا التفريق ما يقول عقل. لا، اللي نقصد يا شيخ قضية قياس الأولوية يا شيخ، يعني موكل المشايخ، يعني أمر يعود إليهم، أما نحن قد ننظر من المشايخ. طيب أنا أريد أنتم الآن هذه مؤاخذة منكم عليهم بأنهم يجيزون الانتخاب مطلقا أو للمصلحة، نحن نقول المصلحة هي التي لابد أن تكون طاغية، فأنتم تجيزون للمصلحة،
هل سألتم المشايخ في لا هذا؟ نوافق في المصلحة أيضا أنا يا أي شيخ. لا توافقون كلكم. أي نعم يا شيخ، لأن موقفنا يا شيخ حتى إلى الباب المصلحة نحن نوافق